انت كاع ما كتبغيني، شي كنتي كتبغيني فين ما نعيط لك تجاوبني، كتجاوبني على شحال و message طلع لي فيهم مرة ما تردش، مالك اشنو تزاد عليك؟ والله الا حرام عليك فاطمة الزهراء، حشومه وعيب وعار طيحي عليا الباطل. انا راه هاد الزين كامل كنبغي غير امتى يصيفط ليا message، هاد الزين كامل كنبغي غير الوقت ندوزو معاه وندوي معاه. وعلاش ملي كنصيفط لك message خاصها تدوز دقيقة ولا جوج دقائق عاد باش تجاوبني عليه؟ انا كنكون مريح، كتصيفط ليا message، كتخرج لي الوالدة شي plan، كنمشي نتسخر كنرجع نجاوبك. بعض المرات كتقطع الويفي فاطمة الزهراء، راه خاصني نبدلو، راه عندي داك الويفي ديال المتنقل. والله الا معصب كتكذب عليا، العالم الله شنو كدير من ورايا وانا بحال الهبيله والحمقى متبعاك. الله يهديك يا فاطمة الزهراء، واش نقدر ندير شي حاجة من وراك؟ واش اللي عنده هذا الزين كامل دخلنا عليك بالله دابا قولي لي واش غيشوف شي وحده اخرى من غيرك؟ والله اعلم. وعلاش ما كتجاوبنيش؟ كتخليني نداويها بوحدي او حتى كنعيط فينك، انا دابا داخل، انا دابا داخل نجاوبك. صافي يا فاطمة الزهراء، وصافي ما كنبغيش نشوفك كاعيه. وشوفي الا كعيتي انت راه بسبابك هاد الشجرة هادي حيدوا لها هادشي، حيت كاعيه، كون كنتي ضاحكة وناشطه راه الشجرة يطلع يجري. والله يهديك يا فاطمة الزهراء. ولا الا وصافي انا راه حيت كنغير وكنبغيك كنقول لك ما كيدوي مع شي وحده اخرى من غيري. مالك تاني؟ ها انت كدير لي بحال داكشي ديال التليفون، ها انا كندوي كلمة وانت العام الله فيك. سمعينا فاطمة الزهراء، سمعيني نقول لك، الوالدة تزاد عليها الحال البارح وما بغيت نقول لك والو. اويلي مالها؟ والله العظيم ما خلاها على الله وصافي. شنو نجي عندكم نشوفها ولا شنو؟ لا ما تجي، واش فين غتجي؟ تجي وحنا باقي ما درنا والو شي حاجة رسمية. ما عرفتش انا اش غادي ندير انا الصواب. انا نقول لك فاطمة الزهراء دابا الوالدة داوها للسبيطار وجابوها للدار وقول لي هادشي وما كنتش غادي نبرزطك. ما بغيتش نبرزطك فاطمة الزهراء اللي فيك كافي. كيهمك كيهمني وانا امك بحال ميمتي، واي حاجة اي حاجة قولها لي. الصيدلية قريبه تسد خاصني نمشي نجيب لها واحد الدواء. ولا مروه انا بغيتك تمشي تقضي معايا واحد الغرض. لا فاطمة الزهراء ولا عافاك، واش غنمشي انا بوحدي؟ راه ماش خاصك تكون معايا. نخلي الوالدة تموت؟ ها؟ لا الله يحفظ الله ينجيها. خاصني ندير لها الدواء وقال لي الطبيب ما تعطلش خاصها تشربو في هذا الوقت. واش فهمتيني ولا لا؟ ودابا باش نمشي لراسي خليتها العشية لاله ومشي انا وياك، ما تقدرش الغرض بوحدك. وراه خاصو يتقضى دابا، راه السيد داير معاه خاصو يتقضى دابا. والسيد راه يقدر يتسنى، ولكن الوالدة الا ما ديتش لها الدواء ما تقدرش تتسنى، وانت عارفه الصيدلية شوية. انا قول لي كتبغيني ولا لا؟ وكنحماق عليك وكنموت عليك لاله. واش شي هاد الشجر هذاك عنده الودنين غنقولها ليك. شوية شوية وصافي تبقاي تقولي لي. المهم فاطمة الزهراء ويلا وصلني على الشارع. يلا وصلني على الشارع وسير. ها خذي طاكسي حمر تنتلاقاو. يلا خليك. مروان واش انا غنمشي للشارع بوحدي؟ اش غايدير مسكين راه ميمتو مريضه لا حول. والكاس قربنا نساليو وحلف ما يجي. السلام عليكم. واو واو فيك انت مروان راه انت. اودي خلى على الله عاودتك تبكي قسما بالله ودي امانه. شكون معاك نبكي؟ الطاكسي حمر جاي معاه، تناقش هو وشي واحد عمر عليه دخل فيه، كنتسناو في constateur ما جاش. ما بغاتش الطاكسي اخر، انت مالكش الطاكسي ديالك. والله يهديك السيد بغيت نمشي بحال قال لي والو خلصني، هو باقي ما مكملنيش ال trajet اللي باغي نمشي ليه. وامانه الله يهديك، صبرت مع السيد قال لي الله يرحمك الوالدين وقف معايا انا باقي جديد، يلاه شاد طاكسي احمر وهذه والمسائل. جا constateur قلت لها شكون ال fautif شكون هذه شكون هذه، عباش جيت. واش انا غنكذب عليك الزين ديالي؟ الله سمحي لي تعطلت عليك وصافي. قولي انت كومونديتي وشربتي، يجي شي بكري. جيت مع الوقت، راه انت اللي تعطلتي. واش غنقول لك حبيبه ديالي؟ صافي لا انا نخلص لك فالطه، فين بغيتي تمشي تغداي؟ وماشي بيا الغدا. انا المهم راك عارف راه نهار repos ديالي كنبغي نكون انا وياك، ندوز انا وياك النهار، راه دغيا الوقت كيطير وانت انا معاك. واش غنقول لك حبيبه؟ المهم انا شوفي ما باغيش نتفلى عليك، انا راه ناوي المعقول وباغي الحلال، بغيت غير امتى نتجمع انا وياك في دار وحده، حتى امتى نبقاو انا وياك نتلاقاو بحال هكا ويعطيني مول الطاكسي، مرة يعطيني طاكسي بيض مرة الطوبيس، هي حتى الامتى منال. بغيت نسولك. سوليها لاله. دابا اللي كتعطل مثلا الا تزوجنا وكنتي غتخرج مع 6 من الخدمة، زيدي معاش غتوصل للدار؟ مع 5:30. قبل بنص ساعة. بغيت نقول 6:30. 6:30 حيت عندي نص ساعة ديال الطريق. على اللي عنده هاد الزين كامل غيقدر يتعطل. انا راه معاه غادي نخرج من الخدمة نلبس برديتي نلبس الجاكيطه الدار. والله يخلينا لبعضياتنا. امين امين. شوفي ان شاء الله والله ما غيخصك معايا شي خير، الحاجة اللي غادي تبغيها ان شاء الله غادي نوفرها لك بالاستطاعة ديالي بطبيعة الحال. عارفه وانا قابله عليك كيما انت، انا المهم غنكون معاك، هذيك هي الدنيا وما فيها. وربي كيبغيني ملي عطاني بنت الناس بحالك مصوابه وظريفه ولابسه لباس محترم، الحمد لله هادشي اللي كنت كنتمنى هو عطاه لي الله سبحانه وتعالى. عرفتي شحال وانا كنقول يا ربي ترزقني الزوج الصالح والسند وكاع داكشي اللي كنتمنى وكاع اللي في عقلي فيك انت. ايوا الحمد لله ناخذ قهوة ومن تما نمشيو نتغداو في شي بلاصة، اش بان لك؟ انا ما عنديش مشكل واخا نبقاو نهار كامل في القهوة ما عنديش مشكل. عرفتي اش غديري؟ نوضي يلاه نمشيو نتغداو. لا لا صافي بلاش بلا غير خذ قهوة. انا داير فالطه ديال خذ قهوة وارتاح شوية. واخا لاله. ايوا الحمد لله. لا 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 جيت عارف الطريق انا دابا ياك؟ ولا خالتي راه ما كنساليش بكري، والله ما كنسالي بكري، كنساليش هذيك 10 10:30 كنقول راه تكون راه نعسات خليتها الغد ليه. وهي غادية الايام والله الا مجرورين وصافي. الله يعفو عليك، راني عارفاك البلية نساتك في خالتك. حاشا والله خالتي. ووليدي الله يعطيك الرضا، ما تعنطلبك انا مزوقه فيك. مرحبا خالتي. يلاه ميتي لك ميمتك، والله يرحم اختي في القبر. الله يرحمها فاطمة، خليها مسكينه تفرح في خبرها. حيد البلية خرجت عليك اوليدي، شو كاين اللي دارت لك صحتك؟ عاود دار البلية بيني وبينك هي اللي كتنسيني. كنبغي نشرب وندوخ باش ننسى. اش غتنسى؟ اش غنبقى نتفكر ni père ni mère. ها انت قلتيها، ni père ni mère. ودير بحساب وليدي امك وباك الله يرحمهم في القبر، دير بحسابهم انا مزوقه فيك. دير داير بحسابهم خالتي الله يهديك. لا اله الا الله محمد رسول الله، لا ونيس لا والو، شكون ينسيك على الغمة؟ تماره كتقتلني، كنسالي تماره، كنبغي ننسى النعاس ما بقاش كيجيني، كنقول لهم ندوخ كنعس كومة ما كنعقلش على راسي حتى الغد ليه. بغيت نعرف دابا هاد الدوخه واش كتعطيك شي حل؟ والو ما كاين حتى حل. واش كترجع لك ميمتك وباك؟ والو غا كننسى في ديك الوقيته والغد ليه كيرجع نفس داكشي. ها الصحة كتمشي هكاك. والله يرضي عليك اوليدي، بقى شوية بشوية بشوية. لا اله الا الله محمد رسول الله، الله يصاوب وصافي. والله يصايب حبيبي، الله يصايب. تا قال لي وحنا ما عجبناش اخالتي، ولكن راه ما اش غنقول لك. وشوف هذا لا، شوف لك شي دريريه تونسك، شي بنت الناس. باقي وقتها ماشي دابا. لا لا شوف كان وقتها، هذه هي الوقيته اللي خصك تقلب على شي بنت الناس اللي تكون معاك واللي تونسك وتعوض ما كانت امك وباك. الله يرضي عليك اولدي، ما تبقاش هذيك الوحدة اللي انت في الدار عب وحدك، ما كتشوف حد، ما تهضر مع حد، ما والو. هي خلاتك. مروان بعدا هو الاول جوجيه لينا، قلنا شي عرس، قال لي شي عراسيه فعلتي هكا، وديك الساعة نشوفوها. ودير طريقه اخرى، غنفرح بكم جوج ونجوجكم في دقه واحدة وندير لكم عرس واحد اوليدي. اش قلتي؟ ما باش ليا في هادشي، خليني انا من وراك شوية. كيما ندور معاك اخويا تدور معايا، اش غنقول لك؟ الله يهديك. وليده وليدي اش بغيتك نيت؟ اش كاين امي؟ بدلتي تعالى بغيت راه غنخرج امي. ها ويلي غتخرج، يلاه دخلتي وغتخرج. ما عندي ما يدار الوالدة، واش غتحاسبي معايا تاع الخروج والدخول؟ اش عندك ما يدار؟ وبرك عندك ما يدار في الدار، غندوي مع ولدي. واخا امي انا كنسمع لك، ها وديناتي عاطيهم لك، اشنو كاين؟ شتك ما بقيتي تجمع عندي فليسات، ما بقيتي تخزن عندي. ياك ما ولدي شاده شي مسيخطات الوالدين وسايره تمجط فك وسايره تاكل لك في رزقك. مال ولدك دري صغير، ولدك غيتسنى وحده هي تمجط منه، مالي ما عنديش العقل. الله يهديك امي، راه غير الزمان صعيب، واصلا امي مشي راه لا كانت شي حاجة راه غنتوكل على الله. حتى امتى غنبقى بحال هكا؟ ايوا توكل على الله، انا ما بغيت حتى شي وحده تضحك عليك ودير لك فليساتك. وامي رجعوا لله، رجعوا لله امي، وانا عارف شنو كندير، ولا ما بقيتش كنعطيك كيف ما عرف كنعطيك، راه غير كنقضي بهم اغراض من هنا ومن هنا وغادا الوقت. شنو هما هاد الاغراض؟ شنو هما هاد الاغراض؟ بحال بعد ما كتخرج كنواد شي affaire في الطوموبيل، شي pièce خصها تبدل. شوف انا هادشي ما دخل ليا لا من هنا ولا دخل ليا من هنا، هادشي كله كاينه الطوموبيل الحمد لله، كنتي حاط ليها قوانين ديالها، كل حاجة كتحط ليها ديالها، ولكن كنتي كتنقص عندي شي حاجة وتخزنها معدي. الشك دابا وتقول والو، الشك ما بقاش قد هكا تمن. حكا راه نسيت ما قلت لك، دابا في الخدمة راه سمونا ونقصوا لينا من ال salaire على حساب باش يصاوبونا la CNSS. راه هادشي اللي ولا دابا. عرفتي ديك الاغنية اللي كتغني نجاة عتابو، هذيك دابا باينة هاي هاي هاي، واقول الحق الموت كاينه. وهادشي اللي كاين. انا ما قلتيش الحق، انا ماشي طايحة من الجبل، وانا ماشي مجيه من لابعه الغرارف باش تقول لي راه سمونه. لا راه سموك راه غيزيدوك في ال salaire، ماشي غيقطعوا لك، راه انا كنت خدامه وصافي. امي ما شحال ديال التحكار، واش مخلي عليك شي حاجة ما كنجيبهاش لك؟ مخلي لك شي حاجة كتبغي تمشي وما كنعطيكش. انا ما هدويش لك على هذا الشيء، حتى حاجة ما ناقش معاك على هذا الشيء، انا كندوي لك رزقك فين كيمشي يا مروان. والوالدة حتى رزقي انا كنشد الملاير، راه الوالدة راه متفقين مع الوقت. اي والله يجعلني نتيق. واشيقه امي يمشي. والوقعه ديالك قلت لك ديال الترسام راه هي اللي كاينه، وراه قلتي انت يا نجاة عتابو راه ما كتكذبش، وانا مشيت. سير اوليدي سير، يا ربي تبين فيك العلامة ونعرف اش كاين. انت هي اللي كتضلي تكومونطي ليها اختي، ها؟ وكيفاش هاد ال plan ديال انا خطيبته؟ ملي انت خطيبته انا شكون غنكون اختي؟ سبحان الله، في التصاوره مازال كيبان فيك في الضوء، اما في الواقع حالتك وحالتي انا. حالتي وحالتي يامي وعاجباه وباغيني. كيتكتي راه انت اللي متطفله وقيلا ودرتي ليا، حيت هذيك الكماره عندك باينة كدور على الرجالة. دابا باينة فيا غيخليني انا وغيشوفك انت، وقولي خلاك انت وجا عندي انا. ايه تقدر توقع هادي. وزيدون خاطبك من داركم، يخطبني ما يخطبنيش شغلك هذاك. خطبته بالفم؟ اختي بالفم، وانا قابله وعاجبني الحال. عندك شي مشكل انت؟ شتك سكتي تقاداو ليك صافي، ما لقيتي باش تجاوبيني. غنقول لك اختي جوج كلمات، عطي الخطيبه اتساع ولا ما غيعجبك حال. مع من داوي انا؟ واش كندوي مع الحيط ولا لا؟ حيت ما عندناش حل، انا وياك ما عرفتش شنو هو الحل، شكون الاولى فينا شكون الثانية شكون اللي باغي. اختي انا الاولى والاخيرة، كوني هانيه، ما غاديش نشوف بنت المراة من غيري، ارتاحي ليا. شوفي طاح الحك وصاب خطا. اختي نجيبو يحضر بيناتنا، هادشي اللي كيبان ليا واقيلا. سمعيني مزيان. اشنو؟ راه لا بقينا على هاد الحالة راه غدا يولي فالت لينا. فالت لينا؟ لا اختي ما فالتش ليا، دوي على مخك. اما انا اختي عارفاه ديالي وديال قلبي. سمع هذيك المصيبة، هذيك الكماره ديال الويل، انا لقيت واحد الخطة اللي غادي نجيبوه عندنا. اما اختي الا انت دويتي معاه وانا دويت معاه راه اكيد انا غيدفقني وانت غادي يدفقك. كمرت الويل. وقولي بغينا نتفاهموا عليه مزيان اختي، من يحضر باش يختار فينا شكون اللي باغي، انا ولا انت. سمعيني غادي نعيط ليه ولا عيطي ليه انت؟ لا حيت باين عليك منيوشه باغا معامل، عيطي ليه وديري معاه تنجي نوقف عليه انا، وداك الساعة غادي نشوفوه اشنو، واش كيتفلى علينا. ربما تكون الثالثة والرابعة وانت مقابلاني غا انا، بقاي حله فمك الثالثة ولا الرابعة وانت طلعتك عامل les commentaires. العالم الله اش مخفي عليا، عالم الله. انا ما كنبغيش نقلب ليه تليفونو، كنقول بلاش ديك البساله هبش تجبد حنش. انا ما قلبتش، درت غا commentaire ولينا انا وياك في كان مزيان من بوسطا كون ديك التصويره كاع ما نعرف الحقيقة ديالو. الله ياخذ فيه الحق. انا راه كيموت عليا وكيبغيني. شنو هو كيموت عليك وكيبغيني؟ منين انت كيموت عليك؟ انا شنو كتسطا وحماق عليا؟ انا اختي كيموت عليا راه كيقولها ليا، كيقول لي انت يا منال وبغيتك الحلال وعمرو اداني، عرفتو كيدير معايا اللي بغيت. انا اختي كيقول لي بغيتك الحلال وبغيتك اختي ما بغيتش شي حاجة تاديك. بلاتي هذه باينة ما عمرو ما دارها معاك، غير مؤخرا كان فيه الوجع والحريق، عرفتي جات للدار وجاب لي الدواء. انا اختي راه كتوصل 12 لوحده 2 الليل كنقول لي فيا الجوع، كيجي كيجري كيجيب لي ما ناكل. عمرو دارها معاك انت؟ والله الا قالت لك جيب لي الدواء. انا الصراحة حيت محيده العشاء ما عمرني ما غنقول لي هذه القضية. نيت فورمتك عاد ديال تحيدي العشاء. كنت تشوفي تشم فورمتك مطفره. بقينا نتعايروا انا وياك وخليتي طار بين يدينا، سمعتي؟ شوفي جاوبيني في الواتساب، نديروا ليه plan، ديري معاه وغيزي معايا. شوف اقسم بالله وتضربي فيا وكلك، ولا تبغي ديري شي plan من ورا ظهري راه ندير لك الشوهه، واخا نبان لك بحال هكا دريويشه، راه لا نط راه ما يقد عليا غير اللي خالقني. خلعتيني. سير سير دفقي، يلا دفقي. شنو هي دفقي؟ يلا عطينا اتساع سرسبي. انا بغيت نعرف ما فكت الانوثة كيفاش بغاك. حرشه بغاني واحد حرشه. حرشه؟ انت رطيطبه تبارك الله، اش درتي؟ هو جايب عليك وحده ملويه، هذه ملويه ماشي حرشه. سيري سيري كاك دايرة. الا بقات فيك مروان، الا بقات فيك عكر ليا. ماكش طنتيني يا وليدي ياك لاباس؟ ليا الدم خالتي والله حتى بنادم وقيله تسطى. انا خلعتيني خالتي، واش كاينه في الدار؟ واش كاينه في الدار؟ كيسحب ليا شنو واقع؟ شنو؟ وعمامي شادين معايا العكس، لا حقه ما نعطيوكش، تا رزقي هذاك كيفاش ما نعطيوكش؟ رزقك اوليدي تا راه باغي نبيع انايا حق با، لا حقه حق باك من هنا، لا هادي، لا بيع ليا هذاك القوالب ديالهم عارفوا بيع ليا بجوج ريال. هي من واحد الناحية وليدي ما تبيعش وتخلي راك عارف كاع نبداو نهضروا ثاني ما غيعجبك الحال، غتبدا تخسر في البلية وتخسر. بغيتي تبيع بيع على شي حاجة اللي صالحه. وقلت انايا نبيع وندير شي مشروع، حتى لقات ليا شي باركه راه ندوز بها ريال. راه بخدمتك خالي، دير عينا بالخدمة عند بنادم، بغينا زعما نديرو شي حاجة ديالنا، ولكن هاد القوم هادو راه ما فهمتش انايا والو، داروا لي الطيارة كنت غنضارب بهم اخالتي والله، حشمت هبطت راسي قلت لهم ديروا اللي بغيتو، انا غنمشي بحالاتي كاع. الورث هو هذا، راه من الاحسن بنادم ما يخليش شي واحد ما يورث، كيبقى مهني. غتخاصم دابا مع عمامك ومع عماتك على والو، ولكن من واحد الناحية صبر ما تبيع حتى حاجة. سير بعدا عمر محالك وعمر دارك، حتى الا شافوك بعدا عمرتي دارك وتزوجتي، بعدا الانسان راه غيقول عارفينك غتمشي عاد تطرطقهم في الشرابات وفي الويل الكحل، تا عارفينك ما كتسحل ليل نهار، غادي يبدا يقول لك اجي غيبيعوا لك باش داكشي اللي بغاو. باش نعمر هاد الدار بالحجر؟ ويلا بالحجر ماشي بنت الناس. واش انا كنبكي لك قال لي نشكي لك على العقر وانت كتقول لي اش اخبار الدراري خالتي واش شتي شوية، وبنات اليوم كيحبوا الفلوس. سيرينا كان عندك مرحبا، ما كانش من عندك توخر اللور. انت باش غادي انت غتزوج بهاد الدريه وباش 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 وباش. كاينين اوليدي عقلب، قال لك cherche trouve tu trouves ياك. ان شاء الله الله يجيب لنا رزقنا، ولكن كنلقطوهم شوية شوية. شوف والله حتى كاينين بنات الناس، كاينين اللي كيبغيو الراجل كشخصه ماشي فلوسه. ولا اله الا الله، الله يلاقينا بهم، الله يلاقينا بهم. هادشي اللي غنقول لك ومهدي والله ربي ما يخيبك. ايوا ان شاء الله. المهم وسير خلي لي الورث ما تبيعش دركا. واش غندير مع هادو دابا اللي دار لي طيارة كل شوية كيصوني ولد خويا اش درتي معايا؟ لا ما تبيع حتى لواحد، قول لي انا ما غنبيعش. هادشي اللي كاين غنقول لي انا ما غنبيعش دابا، باقي تالف باقي كاع قولي ما بيعش. نبكي نقول لي راه توحل كنبغي نشم فيها ريحه با امي، وهادشي اللي بان ليا. وواحد عمي راه دايرها داير بحال مسمار العشرة. ما باغيش نبيع انا، نيس ليهم صافي هذاك الشيء اللي كاين، وخلي ديك الارض شوية بعدا تدير على الثمن. ايوا على منافس كاع عندك كنجيو نبغيو نشوفو ديما دايع. يلا حيده خالتي تنشوفو. انا لقيتو تانا. ايوا لا اله. من هاد المناسبة الله يرضي عليك، الا ما شوفوا لي واش كيمشي مع شي وحده ولا كيعرف شي وحده ولا شي حاجة، جيب لي رد لي الخبار. راه الفليسات راه ما بقيت كنشوف والو. ولدك راه دحليس كره داير 3 و4. هاويلي يا الصقع، هاويلي ما تقولهاش. واش نقول لك فاطمة الزهراء، راه العمر كامل وانا كنتمنى هاد اللحظات اللي عشت في حياتي. سبحان الله العظيم ربي كيبغيني. نقول لك من الاخر فاطمة الزهراء، شي انا لما تزوجتش بيك راه شي حاجة ماشي هي هذيك. حتى انا كنحماق عليك وكنبغيك وكنعشقك. والمهم اشنو المهم؟ لا بقى بلاتي شوية. بقى بلاتي شوية؟ راه الوالدة ما قلتش لك حقها. لا البارح l'urgence البارح الوالدة. كبيده انا توحشتك. ما دايرش معاك انا. هادي اختي دابا تلاقات. هادي انا ما اختوش. شكون هادي؟ اختي راه دابا من بعد نقول لك. انا ما اختكش، ما كنعرفكش. قالت لك ماشي اختك وما كتعرفك شكون. شوف الصراحة نقولها لك. ها ولا نقولوها لك حنا. شنو هي الصراحة؟ انا صاحبتك الاولى ولا صاحبتك الثانية؟ وهي صاحبتك الاولى ولا صاحبتك؟ انا الاولى. شكون الاولى فينا؟ شكون الاولى فينا؟ انا ولا هي؟ انت ديال المعقول. وانا ديالاش؟ انت ديال المعقول. واختي انا قال لي ديال المعقول. لا تفطن الزهرة. شوف انا غادي نقول لكم كلشي. شكون الاولى بعدا، انا ولا هي؟ وبجوجكم الاولين والله تتصاحبت معاكم في نهار واحد. وانا دابا شوف يديكم طويلة على يدي واللي درتو انا معاكم، راه كنبغيكم بجوج. بغيت نعرف علاش كدوي وكتشوف فيا هي؟ ولا انا كنشوفك. علاش انا وجينا فيا انا وتشوف فيا هي؟ دوي معايا انا وشوف فيا. تبدلني بهادي وماشي تبدلني بهادي. هادي تحمر الوجه، هادي فيها شي ضرر. وصافي سكتونا الله يرحم لكم الوالدين. بزاف عليك، شوفي حالتك كيفاش هي، شوفي حالتك انايا. لاك وعلاك وحسن منك. انا مشيت بين لهنا. شي فين باغي تسلت من دابا؟ فاري معنا هاد المنام اخويا. سيدي كما قالت لك فاري معنا ملامتك هنا ونشوفوا شكون فينا اللي خاصها تبقى معاك. يلا جاوبنا. انا غنجاوبكم. شوف اللي درتو انا معاكم، انا الصراحة درت غلط وما كنتش عارف ان الدنيا صغيرة حتى لهاد وغادي نتفرش. ياك واخا شكون كتبغي فينا؟ بجوجكم. شكون اللي غتختار فينا؟ بجوجكم. وانا عندي الحل. فاطمة الزهراء ما ناش سمعوني. واش اخطبوط عندك 200 قلب؟ راه عندك قلب واحد هكا بشر. وعندي قليب واحد. يا انا فيه يا هي فيه. يلا انا خويا ثقيلة شوية، بغيتو يكون بوحدي، كنبغي البلاصة مريحه. قسما بالله العلي العظيم انا خويا ما كنبغيش تشركني فيك. وسمعوني والله تقسمتو على جوج، النص اليمني ديال فاطمة الزهراء. علاش اليمني ديالها؟ راه بحال لا اليمني ديالك ولا اليسري ديالها. الله يجيبها الصحة والسلام. ونزيدكم دابا ملي تفرشات القضية تفرشات، انا لا باغيكم بجوج وغنتزوج بكم بجوج. اشنو قلتو؟ دابا شنو كتضحصص فينا؟ الكره بقات عندكم دابا، انا باغيكم بجوج شي هذا بربي تا كيتفلى علينا. واش نقول لك؟ ياك حنا خاصنا باغينو وصافي خلينا نقبلو. واش تجي انت تشدي لاصق على انا لا تجي. اش قلتو؟ ها؟ جاوبوني جواب واحد. واش انت باغي تقلبها علينا زعما حنا اللي غالطين دابا؟ انا راه ما ندوزش. انا خويا قابله بغيت ولكن تزوج بيا انا الاولى وتجي عليا هي ضره. واش قلتي؟ انا الاولى. شي ما كنتش انا الاولى والله خديتيها. والله لا وسمعوني. وما كنت انا الاولى الا صدقت لك شي حاجة. وسمعوني تبعكم البلا. انا لا غندير لكم عرس واحد وغنسكركم في دار وحده، الا كنتم موافقين تبعوني. انا ما فهمتش، عرفتي هادشي اللي طرا ليا دابا؟ ما رضيتش. دابا يلا ما رضيتيش حتى لدابا. ها فين كان بوك عينيك؟ فين كنتي كتشوفي؟ وراه يلا عرفت، راه دار معايا غا هو حط تصويره كومونتيت، عرفت ديك خيتي دوينه درنا لي كانار وطيحناها في الفخ. طيحتو دابا عند بالكم نتوما طيحتو في الفخ، وشنو استفدتي؟ عرفتي ما رضيتش، وكنا كنبدلني بشي وحده تحمر الوجه حالتها وحالتي يا ما تحمرش حتى الوجه. ومنال راه انت خاص بوك العصا، انت اللي عينيك مغمضين. علاش؟ مخلياني انايا وغادي تقلبي على هذاك سرك. خالد مرة كيهرب لك. مرة كيهرب ليا. شحال وانا كنعرفك. عمرك دخلتي ليا لطانطو. ونيتو هذا دابا دخل لك لطانطو. وراه انت اللي عرفتيني عليه ولد عائلتكم. والله الا سرك قسما بالله العلي العظيم. دابا انت واحد اللي خاين وغدار وما عرفت شنو، عجبك الحال ومشيتي معاه ولقيتي خاينك وعجبك الحال ودرتي combine تي وصاحبتك ولا ما عرفتش صديقتك ولا ما عرفتش فين تعرفتي عليها. الله ينعل ليها التصيله والفصيله والنقطة ورجع للسطر، فين كنعرفها؟ ملي ما كتعرفيهاش علاش تعاشرتي انت وياها؟ ما تعاشرنيش، واش انت كتفهم اللغة العربية؟ راه غير هو حط post commentيت انا، قالت لي شكون انت؟ قلت لها انا خطيبته، قالت لي حتى انا خطيبته. ايوا هادي صاحبتي تلاقيت انا وياها في السر، قلت لها عرفتي اش غديري، خصنا نحصلوه، وحصلناه. وشنو هو دابا من وراء هادشي يا منال؟ بقى كيبكي وقال لنا انا كنبغيكم بجوج وانا هادي واش تزوجوا بيا. بجوج؟ لا لا هادي هدايا عليا فيها. لا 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 فيلم. كيفاش تزوج بكم بجوج؟ ما فهمتش. عرفتي راسي داخل عليا والله. مروان دابا قاد عليكم نتوما بجوج. قلت لي عزلني انا، عرفتي اش غيدير بها؟ منال كتباني ليا كتخربقي في هاد l'affaire كاملة انايا. نسولك ها؟ عمرك بغيتي؟ زيدي. بغيت. اش بغيتي؟ بغيت الخبز. بغيتي الخبز ولا بغيتي البلية؟ هي الحاجة الوحيدة اللي مبلي بها وكتبغيها. نقول لك واحد الحاجة، بغيت اقسم بالله العلي العظيم اللهم تلقاك معايا انايا شويشه ومرة مرة في الزمان، ياك من الشرشر خاصك تخلص وتمشي ليها. مرة في الزمان هذيك كتسمى ولا زهواني كاع ما يشوفك كاع. الحب كون ويلي كاع ما تقول هاد الهضرة، الحب راه صعيب، راه مرض خبيث. وانت دابا مجربه الحب، طيح على زنافرك ونوضي على سلامتك بنيتي، نوضي نوضي، بقيت تبكي عليا انا، اش باغاني ندير لك هنا؟ بلاش نمشي نجيب لك كنينك باش تمسحي دموعك. حتى واحد ما فهمني. انا خويا اش بغيتي؟ انا كل اذان صاغيه. شدوي مالك؟ بغيت ندوي معاك الوالدة في واحد الموضوع الا سخر الله، راه الدار عندنا غتعمر. شوف ما تجيب لي صحابك، ما تجيب لي صحاباتك، ما تجيب لي ضياف، انا ما قاداش اخويا، راني مريضه وعيانه. ولا نتمنى ولدك غير يتزوج زغرتي. دخلنا عليك، دخلنا عليك بالله. دابا زغرتي وسمعي معايا مزيان. انا المخير في ال meuble ما دي مرا وحده، انا لا غندي جوج العيالات. ها غندي جوج العيالات. ما كضحكي؟ واش كتناز عليا؟ واش كضحك عليا؟ غنعاودها ولا دايرني قشابه ما عندي ما يدار. خليني نوض نقضي الشغل، انا تابعني الصابون. باغي ندوي معاك وقت الضحك. ايوا تقول لي انا الجعيالات، لا داروا الشباك اللي كان عنده salaire يحطم دوار. حتى الوالدة واش بقات في ال salaire؟ وحتى بقات في المعنى، والانسان يقد عليهم بجوج ويدير الوسطية والاعتدال. الله يهديك، سمعتيني ولا لا؟ ونزيدك الوالدة نعاود لك بحال الخرافة. دابا الوالدة انا كنت مصاحب مع الاولى وناوي مع المعقول دايرة الزيف والصواب والاداب، ما نعاودش لك. حتى دارت بيا واحد خيتي الشعر مسبسب والشهوبيه تبارك الله الوالدة وكتشقشق دير، وتصاحبت معاهم في دقه واحدة والواعره. حتى انا مزغوب ليام، والله الا مزغوب ليام، لحت واحد ال post في الفيسبوك بجوجهم commentاو في دقه واحدة، ما بقيت عارف ما ندير. تتلاقيت مع وحده اخرى اتفقوا عليها، جات الاخرى. والوالدة بيني وبينك ما نقدرش نفرط في وحده فيهم. قلت لهم غنتزوج بكم بجوج. واش ولدي ما طالعك لا سخانه لا والو؟ البيوت راه خاويين، خلينا نعمروهم امي، وعندنا لاجر. اويلي لاجر ديروا فيا وغديروا في بنات الناس وديروا فيا انا. وليده ما عندي ما ندير، القلب وما يريد، بغاهم بجوج وانا غادي نجيبهم وغنتزوج بهم ونتوكل على الله. امي مالي؟ وهما بغاوك بجوجات؟ يموتوا عليا امي، وقابلين على بعضياتهم بجوجات. وانت راه حاقراني، هما راه الاخرى ما ضربوا على ودي. لا عبلات هادي فهمنا، ولكن هما قابلين على بعضياتهم بجوجات، قبلوا ولا غيسكنوا مع دار وحده بجوجات. انا قلت لهم حل واحد، اللي موافقة تزوج بيا تبعني بجوج نتبعو، حتى كلشي وحده طاحت لها الصنداله ونساتها وتبعتني. وانا نقول لك راه انت اللي ما كتعترفيش بيا، اما الدريه كلشي كيديروا ليا. والمهم انا علمتك دوز على خير ودايز على خير، واقول الله يكمل بالخير. الله يهديك امي. وعطي شي وحيده لولد خالتك خالد. والله لا خداها دعاوي البلا. نهار كامل وتدوري كل مسطيه. اختي كندور عند النقافات وكندور اختي نشوف اموري اختي باش نوجد العرس ان شاء الله. صافي سمحتي فيه وخليتيه ليا، انا راضية عليك والله حبيبتي. تنجيب لك الكار. لا حبيبتي كنموت عليه. لا انت ما كنتيش كتبغيه. كنحماق ونموت على الطراب رجلي، خيالو خيالو، انا اللي ما شفتوش من هناش. لا لا كبيتي كنوجد العرس ان شاء الله انا وياه. دابا اش اخر ايامنا غنضاربوا على واحد؟ اختي ما تضاربيش، انت ما عندكش النفس تضاربي، خليه وزيدي. انا اختي نضارب عليه، علاش ما نضاربش عليه هو ولا احد؟ المشكل انا راه كنبغيه، خلي صافي انت فري فين انت الثانية اللي عرفتي. انا قلبي قاشوش انايا اختي بين ايديه، الا ما قالش لي هو تنفسي ما نتنفسش. وانت رطابي ما كنتي كتنفخي عليه غير نولي ناتفاك. ما تقديش تنتفيني، حيت عرفتي علاش؟ الا مشيتي نتفتيني الوجه اللي غيشوفك فيه مروان ما غيبقاش لك. بغيتي اختي نكونوا درات ونتفاهموا انا وياك، مرحبا واهلا وسهلا. ما عجبكش اختي ديري اللي عجبك اللي سلكك. ما عليا الحاجة المشروكه كنت شتي انا راسي. خلى هو المصريين انا زي الفريك ما بحبش الشريك، ولكن حيت كنبغيو كنموت عليه غنتنازل. وزادوا انت شي وحده اللي غنغير منها انا، ماشي شي وحده كيتزوج بك بلاش يعني عندي بحال دور اختي وعطيني وجهك قبل ما غنولي قلبه لك. اختي خلعتيني اختي على عدوزتي ضرتي شحال قبيحة. دابا على اللي بغيتي تزوجي انا وياك بيه مرحبا، ما بغيتيش حبيبتي عومي بحرك على اللي بغيتي. شوفي راك لعبتي ليا على الاعصاب وطرطقتي ليا مرارتي وغنولي مرتكبه فيك شي جريمة وغتمشي تجنيت للحبس ويخلى ليا انا الجو. مع انا عندي 7 ارواح غتموتي روح وحده و6 غيبقاو تما نفديهم عليه ماشي مشكل. واش يضطفك؟ حتى انا ما عنديش مشكل تكون الضره، المهم نكون مع حبيبي مروان. ماشي مشكل، نهار عندك ونهار عندي الكبيده، المهم انا مروان ما نخليش. واش غنقول لك؟ نقولوا بسم الله ليا ولك. مشي نوجد اختي. واشنو اخا مروان دابا تبقى تدور في عينيكم؟ اش غندير اخويا خالد؟ اصعب حاجة هي تكون صاحب مع جوج دريات ويحصلوك. انت اخويا ملي كنتي معاهم ما كنتيش كتفكر؟ ما عمري توقعت ان الدنيا صغيرة حتى لهاد الدرجة. post في فيسبوك هو اللي دار ليا. فيسبوك دايرة قد راسك اصاحبي، انت راه دمك القرون ياك اصاحبي، مالك مكلخ؟ مالي صاحبي في جهة دريويشه ما شفنا منها شي كلمة لعيب مسكينه بشكل ما دبرتي لها هادي شي. شوف عطا ساره في شكل صراحة خالد. شوف شنو واخا وقع هاد المشاكل كاملة، ولكن راه اش غنقول فرحان بهم وما نقدرش نفرط في ولا وحده فيهم. غنقول لك علاش. وحده طالقه ليا الشعورات، وحده دايرة ليا السيف، وحده غليظة، وحده رقيقه، وحده طويلة، وحده قصيرة. التوازن الوسطية والاعتدال. بصح ما فهمني يا خالد. يصنقع امك شتي مريض وانت ما قديتي حتى على راسك، بقى تقد عليهم بجوج. دابا واش تعذبوك شي عقل؟ زيد اخويا. دابا نقول لك واحد كي غدير معاهم دابا؟ عطا الله ما يدار. دابا وحلت معاك هتا واش غتزوج بهم بجوج؟ وما عرفتش ربي يسهل عليا في شي رزيق نديهم بجوج. مالي اش غنخسر؟ مروان شوف غنقول لكم واحد النصيحة. هانتي الدريه فاطمة الزهراء بنتي ليا بحال شوية عجبك كثر. اللهم خذ فاطمة الزهراء وما انا ما خداماش. لا خدامه ليا فراسك. ما انا ملي كنمشي انا وياها لل resto كنبقى ناكل ناكل ناكل، كنقول لها كلها كتقول لي لا ما فياش مسكينه. وفاطمة الزهراء ملي كنمشي معاها كتاكل وانا كنبقى نشوف فيها، يعني شكون هي اللي مزيانه ليا في الماكلة. ونزيدك حاجة اخرى، ما انا نعز عليها تمشى كتقول لي بلا ما نخسروا فلوس transport. فاطمة الزهراء لا، يعني ولكن فاطمة الزهراء اتيرو شوية ياك انت قلتي لي قلت لي شوية فهمتي عاطيه للعين وما انا ما عاطياش للعين. انا مع الزيف دريويشه مسكينه. اخويا داكشي اللي باغي كون خليتيها وحلت معاك اخويا دابا هادشي انا ما فهمتش. لا زعما انا باغي نقاد لك زعما وقاد لراسك. خليني اخويا انا حريتي قاد بها. اكد بانك قاد بها. كون ما كنت قاد بها غندير هاد المشكلة خالد. دابا عندك غدا ولا بعد غدا طرا لبوك شي حاجة ولا ما تقدرش عليها ومبدا تبكي عليا وانا جداني وانا هادي وانا داروا قبل منك. ديك مدبر وحكيم اش غيوقع كاع؟ ها هما دابا عرفوا قطعوا لي راسي. لا وراه شوية يجيو يبكيو. بصح كذبتي. وخليتك الراحة مصباحنا عطينا القرنبي بعد من هادي بعد من هادي قهوة ما شربناش معاك. غيتبعك البلا. شوف لي الدعوي البلا هذا تا هو. والله الا قال لك جوج خليها منال ما خداماش لك خليها ليا صح. الوريده جابها ليا مروان نخليها هنا، بغيتش تخسرت وكلشي باش نفرط فيها. خالتي قفزتيني. ماشي مشكل نحط هاد الوريده هنا، هادي راه جابها ليا مروان souvenir وبغيت نخليها عزيزه عليا. اش نقول لك؟ نقول لك الله يعطيك عدل. من الاحسن نقول لك الله يعطيك على العز ما الدرك عايشه فيه. علاش اخالتي حرام عليك ما عجبكش الشقايه؟ انا يلاه جيت عروسه ويلاه كنتاقلم على الدار واللي بغيتها هي اللي تكون. والله حبيبتي ما نقلقك، الا ما هزك هاد الكتف يهزك هاد الكتف، نديرك في عويناتي. ثقيلة عليك انا غادا نطيح لك كتافك شي طيحيهم وما عرفتش شنو وما نخليكش انا نطيح وانت ما طيحيش. انتوما مالكم بلات اليوم مدلولات؟ مالكم مطيحين الدل على راسكم؟ مالك شحال عندك من عام؟ درتي 40 عام ودرتي 50 عام. لا باقي باش تجي على الضره. ها راه هي اللي غتجي عليا، راه انا الاولى. انت الاولى. الحمد لله من تزوج بيا انا الاولى، انا راه الحمد لله جيت بشاني وبمرشاني، راه هي اللي غتجي دابا. فين هو هادشي اختي؟ اش ديت لك؟ ها عاوده عرقانه؟ ما ديت لك اختي حتى حاجة. والمهم بغينا نتستروا، راه المهم هو الحلال، راه ما خصناش نكونوا طماعات. وتستري على داركم، شي على داركم ديري عمانطه وتخشي في البيت راكي مستورة، جوج حيوط ديال داركم يستروك. خالتي علاش كتبقاي ديري ليا بحال هكا وكتحبطيني؟ بالعكس راه ولدك بغيتو وبغاني، وراه غا حصلتو مع ديك خالتي. بغيتي اختي انا ملي حصلتو مع وحده اخرى، نعرفو انا راه ما باغينيش، انا راه باقا تزيد الثالثة والرابعة، لا بدلك بوحده لا بدلك بالثانية والثالثة والرابعة. هي راه ما كتسرطش لك، ولكن هو قال لك راه الشرع عطاهم 4، واش غندير؟ سيروا بغيت لكم عدل، وانت انا ضد فيها. سيروا بغيت لكم عدل. اش نقول لكم؟ كثرتو وكثرت قلة النفس والعفة ديالكم اللي خلاتكم شيطات وخلاتكم كلكم البنات، لا انتي ولا الاخرى، كلكم بحال بحال. اللي قابلين على واحد خدام ليا في la NASA راه والو. حنا راه لاباس شي، حنا ما مدلولاش. كون تشوفي الدريات المدلولات راه كيمشيو وياخذوا ويطلبوا امه ويطلبوا عائلته ويتزوجوا بيه ويخدموا عليه ويعطيوه الفلوس وهو ناعس. حنا راه كاع ما مدلولات. لا ما مدلولات، نتوما عانيس الدل، راه حيت لقيتوه حتى هو مدلول اكثر منكم، وما كون جيتو بستو ليا يديا ورجليا. ما خالتي ما ندي عليك، هضرتك تبارك الله حليلوه بحالك، كلك عسل. هي حيت مدلوله، كون كنتي بنت الناس راه هضرتي دخلت لك مع الضلوع. والله يهديك فاطمة الزهراء، ولا لا والهبيله ديالي ولا صافي العدول ورد لينا البال، قال لي مالا عاقد عليك غباشتها. نعقدها ونلبس لك حل من الفوق، علاش تسبقها هي اللي ولات كاتب معاها وانا الدري انا الضره. فهميني فاطمة، ولكن مزيان حتى انا جيت ضارب على الكحل باش ندخل عليها كحلة زحله. صافي الله يهديك، راه حتى هي بحالك بحالها وديروا راسكم خواتات. ما بحالها، ما بحاليش بحالها، فين توصلني؟ واش ما كتشوفش هو انا كي دايرة وهي كي دايرة؟ واش دابا نهار لاكط ديالنا حنا نبقاو مبلبلينها ونبقاو في صداع والمشاكل؟ ياك تسبقها هي عليا من الاول، من النهار الاول تفضلها هي الاولى عليا. وسمعيني يا هاد المراة، سمعيني وحلي معايا وديك مزيان، انت ما كطوقي بزاف مالك، راه عيقتي حتى السيد خليتي يدا شوفتنا. اجي خويا الحدود اللي جمعنا يفرقنا دابا، يلاه زيد عندهم زيد عندهم. راه والله تنديرها لك على قد فمك، وخليك انت مرا ديال راسك ونزيدك فاطمة الزهراء. شي ما انا عرفتها قبل منك وبنت الناس ودرويشه. عرفتكم في نهار واحد انت وياها في نهار واحد. بغيت نسلك راسي وصافي ونزيدك الله يعمرها دار. واش تبغيني ندوز انا وياها بزاف ديال الوقت في الاخر نقول لها سير الله يعاونك، تبغيني نديرها لك؟ وهذاك الشيء تقبلي على راسك غتقبلي على بنت الناس. قولي انت مخلويط، قولي تعز لك العيالات ما كادكش وحده. وفاطمة الزهراء هادشي اللي كديري فيه راه والله ما خدام. واش انا درت لك الخاطر ليك وليها وتزوجت بكم على سنة الله ورسوله؟ وغنسكت نسولك حدي بيني وبينك وجاوب بالصراحه، وراه باينة غنكذب عليك حيت بيني وبينك. ها شنو؟ شكون اللي كتبغي اكثر انا ولا هي؟ وبيني وبينك وحده ما كايناش، وكنبغيك انت، وهداك الشيء علاش وخاتك انت الاخرة والاخر ومدخر هكاك. كنا كتقولها نفس الهضرة حتى هي ملي غتسولك هاد السؤال. هي ملي سولتني قلت لها راه كنبغيك وغنتزوج بفاطمة الزهراء حتى هي كنبغيها، وملي قلت لها ديك كنبغيها وركت عليها، قلت لها فاطمة الزهراء كنبغيها وهادشي غتشوفي كلشي قدام عينيك. ها حنا غادي للدار وكلشي وغادي تشوفي، ولكن حتى انت ديري ليا الاعتبار وديري ليا الاحترام. درتي ليا انت تزوج بيا انا الثانية، وانا متزوج بك وداير لك لاكط ديالك وغندخلوا عليهم بالسيف عليهم. كوني معايا مرا ونص فاطمة الزهراء، ويلا نمشيو دابا غنبقاو انا وياك خيطي بيطي هنا. شوف العدل، عرفتي اللي ما عدلتيش بيني وبينها في كل شيء، شي تقول لها صباح الخير تقول لي انا صباح الخير، تقول لها كنبغيك انا تقول لي كنبغيك، عرفتي اللي ما عدلتيش بيناتنا والله نهارك لا طلعت لك فيه شمس. لا كوني هانيه، شي من ناحية الوسطية والاعتدال هذيك ديالي هكاك، تقول ليها كلمة زوينة تقول لي كلمة زوينة. صافي فاطمة الزهراء انا نشري بيجامه قدامي الله يرحمك الوالدين، تي لابسه كحل بحال الغراب الله يتبعك البلا. بحال خايف عينيها. الناس يلبسوا الابيض تبيض عليهم الدنيا، هي لابسه هي الكحل الله يتبعك البلا. السلام عليكم. صاحبك العروسة. عروسه؟ واش عروسه؟ اودي مروان تكاتب مع فاطمة الزهراء. المهم شي كملتش. انا كيصحاب لي جوج من زادو فينا قال لي. انا قلت صافي مادام انا سبقني انا الاولى صافي غيدير هي منها بناقص، خداها بقات معاه حتى خداها. وراه شي حماره راه باينة غياخدها، حيت هادشي اللي ما نتفاهمش نتوما. منال عجبك الحال دابا؟ اش من عيشي غتعيشي؟ وتمو نكداتو ليا من نهار جيت لهاد الدار نشقى ما خليتو ما ندير ليها، كنبغي نرضيها، ابركه وتعطيني القميع، ابركه وتعطيني القميع، ما عجبها حالي. غيكون باينة محرشه غا هو. انا نقول لك شي خالتي راه درو، يعني خالتي وكنعرفها درويشه ما فيهاش هادشي، ولكن محرشها ما متقبلاش ولدها عنده جوج عيالات. راه غادي معاه فيه بالو، راه ولدها اش غدير ليه؟ بغيتي تجي منك تمشيو. الله يهديك. ودابا شنو هو الحل؟ انا ما عرفتش، رانا عايشه. شكون اللي عايشه؟ اللي هو حليمة هيشتي. انت فيقي شوية، سمعنا تولي منكده عليا انايا. فيقي شوية وتوكدي شوفي شنو دايرة راسك. ما عندي ما نتوكد، دابا اللي عطا الله عطاه. وانا جبتي لهم الحليب والتمر وبغيتهم يشربوا فيه السم. علاش نوجد لهم الحليب والتمر؟ مالي فرحانة بيهم. راه باش ديري الصواب زعما. ندير الصواب خالد كتفلى عليا. ماشي كنتفلى عليك، واش بغيتيني نقول لك؟ هادي اخبار يقولوها. شي انا 100% اللي شكيت فيه مروان باش غيقنع امو غيكون قال لها درت شي زبلانه وفاطمة زهراء ولا حامله ولا الله اعلم، حيت هي ما يمكنش غا انا وبركة كتنفخ وتصوت عاد جوج عيالات. دابا ندوي معاها ونقلق لها ونشوف شنو تحت من راسها. ما عندك ما تقلق انا خويا، دوك المشاكل كيضروني في راسي، ما تعاود ليا ما والو. انا غيعدل بيناتنا، دابا وصلت لواحد ال niveau ديال وليت باغا يعدل بيناتنا. صافي تهرسوا البوك الركابي. دخل مورا باغا منين دوز ليا تقول لك بركة تحتتي هي وياه. حيت انا مشيت، انا بغيتها يا ربي يا ربي يرجع ليا راجلي وهي دير شي كسيده وتشتت. شوفي نقول لك، دارتك راه خصك تفاهمي معاها، ما قادختي على مشاكل، ما قاده على صداعات، ما قاده على غوت. خالتي كيفاش غنتفاهم انا والضره؟ واش كاين شي وحده كتفاهم مع ضرتها؟ راه ما كايناش هادي الا اللي ما عندهاش النفس. اييه وزيدون راه انا اللي كنت مع ولدك الاولى، راه هي اللي دخلت بيني وبينو خالتي كي السوسه، راه ياخذ فيها الحق. اما انايا دريويشه وظريفه وولدك زيدون كيحمق ويموت عليا، كون ما هي الله لما نبقى ندعي. لا اله الا الله محمد رسول الله. يا ربي تصبرني يا ربي. كنت ديتي عمري شحال هادي تا شفت هذا الدل ديال هاد البنات اليوم، تا وليت نشوفو بعينيا. في عمرك اختي انا باغا نقول عدوستي جاية من عند عدوستي غادا من عند عدوستي. ويلا خالتي الله يطول ليا عمرك، يمشي اللي عدويا واللي في بالي. بغيت نسول حبيبتي، عطاتك نفسك ها راجلك في بيت مع مرا اخرى وعطاتك نفسك هاد البنات اليوم. نقول لك هي بيني وبينك مادام حلال وطيب نبلعها بجغمه الماء، ولكن انا عضضت فيها والله ما نخلي لا انا تحيد لي مروان هذيك. ما انا شكون؟ مادام مدلول نتوما، مادام مدلولات خاصني نسلم عليكم والله الا مادام مدلولات يا خالتي. وما كنبغيش انا الحكره. واش انا الراجل كنت معاه كنبغيو كيبغيني ويدخل وسط منا تهزو ديرو كتحت باطا وتزيد، ما لا سهلة لا انا. واش هازين classeur تحت باطكم؟ راه راجل هذاك زعما. مروان دخلت دات مروان ونسمح ليها انا. دات مروان تديتي مروان نتوما شديتو وعباد الله وطيحتو الدل. ولا دينا راجل ما اختي مزوجه ولا بايره. اختي اللهم بايره ولا نجي على ضره، اللهم بايره نجي على ضره. وهانتي جاية ضربه ليا الكحل باش نفقصها ونعلها وندوز ايامها كحل معايا. اختي انا ماشي غتجيو هنا ديروا ليا الحرب اللي ما بعدها حرب. خالتي على الشيطان نهزوك في عيننا تلقاي شي جوج عيالات. لا اختي ما تهزوني ما نهزو على راسكم، هزيتو حتى مخاخكم. يا خالتي شحال زيك تقشاب. ما كنقشبش انا، كنقول لك اللي كاين. انا راه هجرتو معاكم. انا عروسه زعما شتي غتلوكي عروسه راه باينة عروسه ضربه ليا الكحل من الاول مكحلاها على راسك، باينة عروسه. اولي خالتي راه ما لبس الكحل على الفحل تبارك الله، عاوده ومجرده ومقرده. سيري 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 عندك تركلي شي واحد، سيري عاوده ومجرده. ويلي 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 كاع اللي بقى فيا غادي يكملوا. انا فاش من بيت جالسة ولا تسولي؟ بغيت نطلع على ضرتي. علاش غطلعي عليها؟ نشوف واش كل وحده تدخل سوق راسها وكل وحده تشد وقرها. لا اختي تاخذ البيت الواعر ولا ناخذ الشياطه. الله حنا بدينا فيه من الاول على البيوته. مروان ماذا؟ عافاك بغيت نطلبك واحد الطليبه، انت راك عارف. سبحان الله العظيم شو الدنيا شحال. حيد التليفون باش ندويو. واخا. انت عارف دابا من تزوجنا الظروف اللي جات وزواجنا كيفاش جا مزروب وتابعك الزواج الاخر. اش غدير؟ والحمد لله ربي كيدير لي فيها الخير. حنا ما قلناش انا اللي عدلت بيناتكم ديك هي الدنيا وما فيها. مرحبا بها. وراك ما شريتيش ليا الحوايج بزاف، ودابا خالتي راه قالت لينا غنمشيو معاها كاينه شي مناسبة ديال الجاره، وبغيتك تعطيني غير شي 200 درهم ولا 150 درهم. الله يقويهم عليك. الله يهديك يخواو عليا هما كيولدوا. ما سمعيني نقول لك، قولي لوالده تعطيك شي تكشيطه ولا شي قفطان عندها من هذوك ولبسي مرا يجي قدك. اش غديري بهادشي؟ تمشي تشريه تلبسيه المناسبة وتحطيه، لا ما قدر غير عند الوالدة. وزيدون بيني وبينك راه ما عنديش، انت راه كتشوفي كلشي يا منال. ايوا صافي ماشي مشكل. والله العظيم ما كرهت لك، ومشيت انا نديك تختاري اللي بغيتي. كاين منال راك عارفه، الانسان ملي كيتزوج المرة الاولى وتزيدو المرة الثانية راه المصاريف كيكثاروا. والله يحسن عواني وصافي. انا غنقد بديك الكلمة اللي قلت لك، قلت لك النهار الاول غنتجمعوا ان شاء الله يكون غير الخير ونصبر معاك على الحلوة والمرة. انا دابا غنصبر معاك على المرة ونعرفك النهار اللي غتجي الحلوة ما عمرك ما غتنساني. شوفي اللي كينسى الخير ولد الحرام، وانا عاد تلاقيتي معايا دابا ما عنديش، والله كانت عندي ما نخزنها لك. ماشي مشكل. والمهم مناسبة ديزه باش ما عطا الله، خذي عند الوالدة باش تقضي الغرض وسيري تانتي ضحكي ونشطي ومولاها ربي. راه بحال لبستي ديك اللي كليتي بحال لبستي عند الوالدة. عرفتي اش غدير؟ انا ما بقاش فيا اللي يمشي صافي، تا من بعد. لا سيري. لا بلاش بلاش. وانت سمعيني. خلي تا من بعد. وسيري تفوجي. ما عنديش الحوايج راهم يمشي بهم، ما عنديش بيجامات، ما عندي حتى حاجة، ما عندي. حنا باغا نبقاو بوحدنا ناخذوا راحتنا ويا. قلت لك زعما انا بغيتك تمشي تاخذي راحتك. تمشي تفوجي. بلاش. وسيري نسي الهم ينساك الله يهديك. خليني صافي ما بغيتش، ما بقيت باغا لا مناسبة لا مناسبتين. انا خويا سبق ليا داري اللي ما مسلكناش ما نديروهاش، ما عندنا ما نديرو بالصداع والمشاكل. واخا وانا من جهتي راه ما غتحس بحتى شي حاجة، عمرني ما ناديك. واخا مانا الله يرضي عليك والله يكملك بعقلك. راه جاكيتك حطيتها لك الا بغيتي تخرج. واخا سيري سيري الله يتبعك البلا. اجي اجي قبل ما تخرج اجي. شنو فاطمة الزهراء؟ زيد. شنو راه عندي داير مع واحد السيدة راه شاد شي خدمة دابا ليا الكبيده ديالي. اشنو؟ قول لي انت في اخبارك ماماك عندهم المناسبة؟ في اخباري وقلت ديك منال تمشي حتى هي ساعة حتى هي قالت لك لا خليني بناقص. والله الا معولك كانوا غيمشيو، ومعولك كنت غنشد واحد العربون عند واحد السيد دير شي خدمة وغنديك ودي فاطمة الزهراء تاكل الكافيار. ما بغيت والو انا من داك الشيء. تنطلبك طليب. اشنو؟ بغيتك تعطيني باش نكري شي تكشيطه تكون فاعله تركه هماويه باش جات منال سبقاتك قالت لي عطيني وداك الشيء. ولكن انا فاطمة الزهراء قلت لها راه ما عنديش الله غالب. لا حبيبي ماشي لي منال، ومنال قلتي ليها لا ما غتكونش ليا لا. انت هي قلت لها لا واسمعي، هي قلت لها لا، انت غنقول لك اوهو. انا كنت انا الكبيده ديالك وانا حبيبتك وانا الشحيمه ديالك. وزيدون الا مشيت لابسه وانت كبداو يسولوا شكون داك الزين يقولوا ليها خايدها مروان، او داك البوكوصه كلها خايده مروان اللي تزوج، مروان اللي عبر، ونهز لك راسك للفوق وسط العائلة. اش بغيتي؟ اما انا اصلا راه قصيرة واخا تلبس اللي لبسيت ما غتبانش. انا تخيل هاد الطولة وغادي نلبس ال talon وغنزيد، ولكن بشرط على هادشي كامل غنعطيك لاله باش تشري القفطان، باش تشري القفطان. ولكن قلت لك عندي شرط واحد. دابا الا مشيتي انت وامي للمناسبه غتخليو معايا منال، انا ما بغيتهاش تبقى معايا، جروها معاكم. غادي نديها واش نخليها ورايا؟ الله يرضي عليك. انا غندي حوايجي اللي تماك ونصدمها ونقول لها ما عطانيش غنمشي غير بجلابيتي صافي. وهادشي يبقى بيناتنا وبيناتنا حنا. والمهم خازن واحد 10000 ريال، غنعطيك واحد 300 درهم باش تقضي غراضك، وخلي 4000 باش نتهنى ندور مع الوقت. هادشي اللي كاين فاطمة الزهراء. ولكن ما تمشيش عاوتاني over يضربوك ليا بالعين. وانا بغيتها باش نهز لك راسك للسما ونخليهم ولا لا راسي مهزوز. انا تهلاي ليا في راسك وديري المكياج خفيف، راه العين والعيالات دقتهم واعرة. واخا الكبير وتجي مريضه ليا شكون غيجربك السبيطارات؟ ويلي سكلا باش انا غنخليهم في العرس وغادي نجي. ونوضي راه هي دايرة في المجر، نوضي. الله يخليك ليا حبيبي. راه داك الراس مشكلة اختي. واحد العيالات هادو ملي بغاو الفلوس لقاو يشحموا فيك يشحموا فيك، والله ما عولت نعطيها ليها. شو سبحان الله العظيم كتبها لها. ما انا ما تتعرفش خصها تكون نسكت حسن. انا هو ما فهمتوش كيدير الفرزيات، هي كيتعامل مع واحد المعاملة كيعطيها شنو بغات. انا ما فهمتش وليت كنحس براسي حقيرة في ديك الدار. وراك حقيرة راه ما كذبتيش، سرك شهر من هكا. انا اللي سري بصح جاية عندك ونشكاكون حصلني دابا راجلي كون حيد لي رجلين. اش كنقول لك النهار الاول؟ اش قلت لك؟ اش قلت لك؟ هذا شديتي عليه هادشي صافي بعدي منه. لا انا بغيتو، لا هادي لا هاديك حقا. واش كاين شي واحد غيتزوج بجوجات في دقه؟ انا خديتو زكاير على هي. ايوا زيدي وانت كتخلصي في الزكاير ديالك منال. راه انا الاولى. كيفاش شتي الاولى؟ باش فايدك هاد الاولى ولا الثانية؟ باش فايدك؟ انت نهار كامل وتتشواي غير بوحدك، غتبقاي بحال هكا تفقسي. كان ما كتصنطيش اختي، راه ما كتصنطيش. راه نعيا ندور ونقول لك سربوك، حيت منك دويت ودويت ودويت منال منال عندك هذا ما خدامش لك هذا ما خدامش لك. لا انا بغيتو، انا ديه ليا هي، وخليها ديه. خليها لاله ديه، سناي رزقك. انا ما كرهتش ننتقم منه، ورا الحب راه بغيتو. منال راه عينك راه تعماو، جمعي راسك شوية، ما انتي من الواكلين ما انتي من اللابسين بحال الناس والو. اشنو جوج مرات وانا كنشوفك بهاد اللبسه بحال هي اللي عندك. الله ياخذ فيه الحق، راه بزاف عليه، راه جوج عيالات راه c'est normal ما غيقدش علينا. بزاف عليه؟ ولاش هو داخل لهاد الشيء؟ ملي ما بزاف عليه لاش؟ حيت حصلناه وكيبغينا بجوجات وما يقدرش يتفارق مع وحده فينا. كنتو مجوجين به؟ ما كنتوش مجوجين به ديك الساعة، فاريوها مع بجوجكم. راه نتوما اللي خاصك لهادشي، لا هي كنس كاموني زعما باغيين تعاندوا. انت غا كتبقى تدوي احل فمك. شحال من مرة درت فك عليا وكتقولي انت كتعجبيني وانت كتبغيني وانت عرفتيني كاع تزوج وكتقول هاد الخطرة. راه الحب الحب الحب. اش بغيتيني ندير لك دابا؟ غا قولي لي، راه انت اللي حتي راسك في هادشي. باشا انا ما فهمتش اللي طلبته منه ما عندوش تقهرت. مالك؟ هاك هاد 400 درهم خذي بها شي حاجة. وما قلتش لك باش تعطيني شي. وتشدها نصلح لك راسك. سيري خذيها شي لبسه بعدا بدلي بها. دابا البرد غناخذها بيجامات. اللي خديتيه هو هذاك. تهلاي في راسك شوية، دير راسك قيمة. صافي شربتي؟ oui تشتك تشرب بالجغمه مالك؟ كيوحل لك الماء. ثلاثة الجغمات الاولين خصهم يدوزوا بشوية. عيطتي عليا جي بغيت ندوي معاك. بالصفة وليدي ما يوحل لك الماء، اباز لك يحسن عوانك. مالي؟ دخلنا عليك بالله وجه عيالات، واش ما كيضركش راسك؟ هادي تنقول من هنا وهادي تنقول من هنا. وبيني وبينك عاجبني الحال مع عيالاتي. واش واخا ينقروا عليا تيعياو، راه ينقروا ما يخليو لي نقول عليا. تي سبحان الله العظيم بحال خالد من نهار باغي نتزوج خذ وحده وخلي عليك الاخرى. واش هو سوقو فيا؟ سبحان الله العظيم. الشي انا نقيلي كي كيجيك ثقيل على القلب. الوالد انا ماشي نقيلك ثقيل على القلب، ولكن واش غنسولك دخلنا عليك بالله، واش كاين شي موتور كيمشي برويده وحده؟ ها كاين. فين هو؟ كاين داك اللي كيتم طروتيني تا هذيك تي جا معاك الضحك ميمتي. ولا انت اللي جا معاك الضحك سنقص عليك وحده، سنقص عليك وحده، صدر شي وحده بارك الله يجعل البركة. وبالله صافي راه عرفوك الناس واخد راه تحت طفرتيه دابا. انا كنت غنصدر منال فاطمة زهره عاجباني. شغلك هذاك حياتك. وامي راه كنضحك معاك. عرفتي دابا بغيت نصدر وحده فيهم التصديره غطلع لي ب 3 المليون التصديره. ولا بغيتي بجوج؟ ولا بغيتي بجوج؟ بجوج دابا نصيفطهم 6 المليون. ويلي واش كتسحابي؟ تدفع في بارطنا. انت ما عارفاش المدونة اش كتقول. والوالدة واش دخل الحمام بحال خروجو؟ اللي عارفه وضرب ليا جوج ضربات. ويلي يا ويلي استغفر الله العظيم. امي واش دابا دايرين لك شي مشكل؟ لا صافي انا قاد بهم امي، خليني مني ليهم، وان شاء الله مازال غادي نولد كل وحده نولد معاها ثلاثة. الله يا ربي الله. ستة وما ستة امي غيغلبوني. ومالك عليهم اوليدي؟ وانا راه قاد بهم امي الله يرحم لك الوالدين، خليني انا قاد براسي. واش غنقول لك اوليدي؟ اللي بان لك ديرو، انا ما سوقيش. باش تقولي لي تهلا في هاد البنات هادو عندك لاجر، راه كيقول لك اللي تزوج اربعة العيالات عنده لاجر، راه عرفتي علاش؟ باغي تجي اخرين؟ ولا انا كنقول لك اللي تزوج، اما انا مسخوط وادي جوج عيالات. عرفتيني. والمهم امي الله يتوينا الخير والله يعطينا الذرية الصالحة. هادشي اللي غنطلبو انا الحمد لله راه tranquille معاهم. يلا الله يفكك ويفكني تانا. اختي واش حنا مين كنكونوا حاطين الغدا ما كتغديش تتسالي قبك باش ما تغسليش الماعن؟ ملي كتفتح لي الشهية حبيبتي كنوض ناكل. وقولي كتعذبي ملي كيكونوا الماعن وعارفه من الكثرة كتهربي منهم. وعلاش حبيبتي غنهرب منهم؟ كاينه انت بحال كاينه انا وياك بحال عيالات مروان. لا اختي ماشي بحال حيدي عليا بركة من داك التبرايج ديال والو، اصبرتك ما فيه الكفاية، راه بديتي كطلعي ليا في راسي. ناقصها شوية الملحة. حيت انت ما مزياناش لك الملحة كتسحبها كاع علينا حنا اختي ما بغيناش نغلاضو حنا الحمد لله عجبنا فهمتنا. شوفي هذيك داك المعاني خليهم في داركم لا كنتي مولفه بيهم، بارك دوك الفرزيات اللي وليتو كديروا، راه هادشي راه ما بقاش لا اختي الصبر، راه كتقلبي عليا. اش من فرزيات اختي وحلتي عليا؟ اش من فرزيات؟ انت مرت مروان وانا مرت مروان، حسنا عدوزتك وانا حسنا عدوزتي، ايوا شنو؟ والله يحسن لك بلا ما. واخا حبيبتي الله يحسن ليا بلا ما. شنو هو المشكل معايا؟ كيفاش فين هو المشكل؟ لا عدلي معايا في كل شيء. فاش؟ واش كتعدلي فاش بغيتي وفاش ما بغيتيش؟ لا انا مالي وانا اللي في جهدي دايراه. اش بغيتي؟ ياك مخلي لك مروان نهار ونهار لا، واش بغيتي اكثر من هادشي؟ راه ما كاينش. لا نوضي شقاي معايا، من الفلوس يعطيهم لك نتقاسموا انا وياك. بغينا نديروا شي حاجة غنديروها بجوجات، ماشي نتوما كديروا اللي بغيتو تخليو لي انا اللي بغيتي. انا راه جاني الدار حقي الشقة. اش غنقول لك، انا وياك بحال بحال، انت مرتو وانا مرتو، هو اللي خاصو يعدل. يعني هاد الهضرة قولها لي، هو خاصو يعدل بيناتنا في شحال من حاجة. شوف هذيك الشيطانه، شي لا كان انتيا واحد النمروده منك ما كان عارفه راسك اش كديري، قاده بقدودك. ها كيبان لك والله ما انت كتظلميني انا، بالعكس انت كتشوفي فيا بنت الناس وعطيك الثقة، انت اللي ما عرفتكش انت بنت الناس. ايوا ولا كنتي اختي انت بنت الناس، حنا ولاد الحرام. وانت اللي باغا تدخلي دارنا، ايوا ديما تعاودي. تبارك الله على سي سيد. والله الا اش غنقول لك، شي اتاي كتصاوب ليا منال مع الصباح، فين يبان هذا اتاي ديال القهوة. اش غنقول لك، مشبشب ومنعنع ومعطر. فاطمة زهره اش كتصاوب لك؟ كتصاوب ليا الملوي، وحده كدير هكا وحده كدير هكا. ما كتلوي مع امك. وهذا هو لك خالد ملوي اللي كيتكال. انا ما كنضحكوش حنا هنا. كتبان لي هي شوية فهمتي قاصحة هذيك الدريه، هذيك قاصحة هي مع الوقت، ولكن مع مروان كترطاب. عليك شي الله. قول لي اشنو كي غادي معاهم بعدا؟ والله الا اش غنقول لك، حامدين الشاكرين، وتا ربي سبحانه وتعالى مسهل عليا وضامن لي رزق الله. شي اللي كيتزوج جوج عيالات عنده الزهر. والله الا سعداتك اخويا مروان، مفاهمين مع بعضياتهم، والنوبه في الماعين، نوبه في الشقة، نوبه في هادي. هادشي اللي بغيناه اخويا. واحد منال مزيان بعدا بخير مهلي فيها. انت اش كتسول على منال؟ من فاطمة الزهراء ما طالعين بيناتكم شي plan؟ لا وراك عارف منال هي اللي كنعرفها شوية على فاطمة الزهراء، واخا هكاك ما عنديش بها شي علاقة. ولا منال دريويشه، واخا كتسمع الكلمة كدير راسها ما سمعتهاش، وغادا هذيك باغا تلي الايام وباغا تعيش مسكينه. وما كذبتيش في هذه والله. منال دريويشه تهلا فارقهم، كل وحده كنكبر بها، كل وحده كنأدي معاها الواجب، وداك الشيء اللي قسم الله راه كناكلوه مجموعين. ايوا خويا اش غنقول لك، هادشي اللي عطا الله. الله يكمل عليك اخويا بالخير، هادشي اللي بغينا. الله والله الا كنت كنقول كنت ديت على هضرتك كون خرجت على راسي. داكشي كتقول لي خذ وحده وخلي الاخرى، وهي واخا نخلي الاخرى نبقى تابعه. لا هما الانسان يدير الوريقه ديال الحلال ويتوكل على الله، وحنا الحمد لله. هذه والله الا فكرتي انايا والله الا مكلخ. وانت اش باقي كتسنى؟ انا رديت جوج حتى وحده باقا غالباك. لا خو مروان ما نكذبش عليك، انا باقي كنجمع في راسي وكنفكر باغي ناخذ اربعة. انا ناخذ كتجمع راسك بزيف حياتي، باغي ناخذ pack في اربعة. اي والله يسخر. سمراء وحده بيضاء وحده زرقاء وحده تكون نص نص. انت دابا كتجمع راسك باش تاخذ ال pack، وانا نهار بغيت ناخذهم بجوج كتقول لي ما خدامينش. انت هو اللي زعمتيني دابا، كنت غرقتي كون ما مشيتش معاك. وانا اخويا راه مديها جوج ربعه، راه واعر ليك الحال. ياك هو شنو؟ واش عارف ربعه العيش اش خاصك ولا ما عارفش؟ خاصك مدبره حكيم. انت راه كنتي كتقول يا مدبره حكيم. خالد شربنا قهوة ديالنا، خليت لك الراحة. انا راه مجوج، انت راه زوفري ديال راسك. عندك جوج. خالتي عجبك الحال دابا؟ انت ما جاية بعجاجتك عدران وصايب. دابا انت مرا حقانيه وعارفه بينك وبين الله، حكمي بالحق. مالكم تاني؟ راه تعدات عليا هاد بنت الناس، هاد بنت الحرام. الصراحة ماشي الصراحة تعديتو عليا بجوجات. الله كتمهني. شوفي قبيلة ما ناضت في الغدا ولا حتى دابا سالاو الماعن وسالات الشفاف وتجمع. اختي واش غادي نتقادو؟ تبارك الله ما غتقادوش، الله يرحم الوالدين عطوني اتساع. خالتي شكون اللي كنقول كيغوت؟ انا كتسمعي صوتي راه هي اللي كتغوت، يعني راه هي اللي فيها المشاكل. كتلوكيني وكديري لي اللي كيعصبني، اما انت مبارده ما فهمتكش. خالتي واش غتبان لي الصراحة؟ اختي هايا الضغبه ديال الماكلة هايا خليتها تاكلي فيها السم يا ربي. الصراحة لسانك طويل، حق المروان ولدي ما تيبغيكش نتيايا. صراحة راه تاقي لي هذيك راه ما كنبغيهاش. شكون اللي كيبغي خالتي؟ كيبغيك انت. الله الله. والصراحة الحق بغيتي يتقال راني قلتو، قال لي هذيك راه ما كتدخلش ليا، راني عا تقولبت فيها وتصيدت فيها. كنبغي فاطمة الزهراء والله ما حقشتني. وانا غادي نخرج دابا من الدار كاع نديرو مشيت. واش غتشقالك ولا غتبقى؟ ولا رجع ان شاء الله يا ربي يا ربي. والله خالتي ها هي قالتها، قالت لك تمنيتكم تخرجوا بجوجات. كيبغيني انا، يعني مادام حد حبك كيبغيني والله لا خرجت من هاد الدار. الله يلقيها لك النهار الاول لقاها لي وعطاني سيد رجال في وجهي الدف. على انا ما مجوجاش فيه، من انا جاية طالباك راه داكشي اللي كتسالي فيه كنتسالو فيه انا، راه بجوج وعيالاتو ياك ما ناسيه. انا بشهادة خالتي. ما شهادتيش اختي، انا هو اللي قالها، راجلك اللي قالها، ما انا ما قلت والو. انا عندي بحال بجوجات. الحمد لله خالتي. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. يا ربي كتمهني يا سيدي ربي. باش انا بغيتو يتزوج اختي ولا يعمر عليا الدار، خواها عليا وخربها عليا. ياك مروان درتيها بيا المرة الاولى وعاودتي درتيها بيا المرة الثانية، وهي لعقتي ودرتي قلب ونفس. يلا قولي لي بصح قال لك. قال اختي هو، انا ما كذبت ما زدت على حتى حاجة، لا ما نافق حتى واحد. عضي خالتي ولا قصي. خيدي عليا شنو نعضفك. غيصيفط غتمشي بحالها. ما قالش غيصيفط، انا عا قال لي راني كنبغيها. صافي خلي شي اخر علينا ان شاء الله. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. الله يا وليدي يا مروان فين طيحتي راسك. خالد على سلامتك. بخير؟ ماشي مزيان؟ لاباس الحمد لله. كيف بقيتي؟ شوية وصافي، قاتلني البرده مالها. ما يكون باس. والبس حوايجك راه انت ما كتلبسش. ايوا لا اله الا الله. وفين؟ انا غا مع المشاكل. ça va ديما المشاكل المشاكل منال، والله ما عرفت كي غندير معاك. اخبارك؟ عرفتي من هاد الايامات كندوي وكنتميساج واخا خزنا وبتخبيه وداكشي، حسيت بواحد الراحة اللي شحال ما حسيت بها، وواحد الاحساس في شكل بيني وبينك. حتى انايا صراحة الله، والله الا كنت معميه ليا عيني. انت عارفه راسك عزيزه وغاليه عندي، وانا ما غندوزكش وغنبقى معاك. شي كاع نفترضوا كاع يعرف وتطلقي منه وناخذك، انا ما عنديش المشكل، ما كنسول في عائلة لا والو، انا ما سوقي حتى في شي حد. وهادشي اللي وليت كنفكر فيه انا دابا، حتى هو خانني ملي كنت انا وياه في علاقة وتجاب عليا هذيك المسخه، دابا في الزواج راه بحال كيخونني معاه. عرفتي واخا مزوج بينا بجوج كيدير الفرزيات، هي كيبغيها وواقف معاها وشحال من حاجة، وانا كنحس براسي غير حوتاله. راه قلت لك علاش، حيت لاقيك ضحكه، واش فهمتي؟ صافي حتى انت عيشي حياتك ما تمزكيش ليك زايد ناقص. حتى انا كيما يخونني نخونو، صافي هادشي اللي وليت كنعرف، اللي دار لي الراجل شي حاجة حتى هي ديرها. ما عرفتش انا هادشي فين غيسالي. المهم انا معاك يا منال، فين ما بغاش بوها تسالي تسالي. ما عرفت فين كنت كنشوف النهار الاول كنتي كتلمح ليا وباغي توقف معايا، وانت دابا مهلي فيا وهو لا. ودابا اش كيعطيك النبق؟ شي مسطي ولا مالك؟ فيقي شوية، كون ما كنتش انايا ولا بوك شي شرويطه ما تلقايش باش تاخذيها. بصح عندك الحق، لا بقيت هو سعيدة معاه، الا من هذيك اللي جايب لي هذيك الضره بلا ضره، موته هي كتلوح لي الهضرة، عرفتي دائما جارحاني ودائما عاطيني عظام فين نتكدد، وكتبغيها هي ولا ما عرفت شنو. اش غنقول لك، لا اله الا الله محمد رسول الله، هذا لا صافي صبري تنشوفوا كي نديروا لهاد الحرير. اش غديري؟ ما كاينش الحل، غا هو سمعيني، ردي البال اللي يولي شايفاك ولا جاري معاك ولا حاضي معاك. حاضيه هذيك مرتو اللي كتبقى حاضياني. وانا المهم قلت لك اي خطوة درتها حاضياني، وهذيك خيتي النيت تردي منها البال، تولي دايرة لك شي قالب. ديروا المخ اللي بغات دير، ما بقى كيهمني والو. انا قلت غنتزوج غنولي فرحانة وليت كئيبة. باش حنا نقولبوهم ماشي هما اللي يقولبونا، كوني مريقله. انا كون ما كنتيش كيعرفك وما كتجيش من العائلة كون ضربت فيه، ولكن دابا شي داكشي مخلط. صافي نساي عليا، يلاه نمشيو دابا. يلا. لا اليوم ما خدامش. واخا يلاه تنتصل بك من بعد. يلا تبعك البنات، تخلي واحد يكمل هضرته على خاطره. عندي جوج اخبار، واحد زوين وواحد خايب. انا لا، انا عارف الخايب، سمعي لي الخايب، الزوين عارف وباغي شي حاجة اخرى. قولي لي الخايب. خايب. بدي لي بالخايب هو الاول، بعدا نتقلقوا ومن بعد نفرحوا، ماشي نفرحوا ونتقلقوا من وراها. شوف بغيتك تهدن راسك وتعرف شنو كدير. وانت انا مولف نسمع اخبار الزينة، ودير نسمع اخبار الخايبة، علاش نتهدن؟ اسمع هادشي راه خايب من داكشي اللي موالف كتسمع. اسمع مروان. اشنو؟ منال فين ما كيجي خالد كتبقى هي وياه حج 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 حج، وجالسه هي وياه الراس في الراس، ما هي مرة ما هي جوج، وانا كنشوف وكنقول هادشي عادي. شنو هو؟ جالسة هي وياه الراس في الراس؟ وهادشي هذا من امتى؟ من شحال هادي. وما حلالي طلقتك بالكماره، ما تجيش تقوليها ليا. ياك باش تقولي باغا تجبدي لها المشاكل، ولكن ملي شتا عيقات ولاو التليفونات ولاو les appels، انا وليت شاكه بيناتهم شي حاجة. انا قلت لك وانت هادشي هذا خاصك تقولي ليا ياك شحال هادي، ولكن ملي كتقولي لي هادشي انا باين ليها غير شي منها ولا باش نكركبها. خلي السيدة واكله معنا طريف ديال الخبز. والله ما كذبت عليها، قلت لك اللي كاين، سير قلب ليها التليفون ولا حطيها ولا دبر راسك، انا غير ما بغيتهاش نضحك عليك. انا قلت لك اللي كاين، ماشي باغا نصيفطها كما كان الحال، ما نحرمش لها رزق راجلنا حنا بجوج. ياك منال درت فيك خير وتزوجت بك وجبتك انت الاولى، وفي الاخر ديري لي هادشي كامل. فكرني شتك انت الاولى، شتك في الراس، شتي النوبي. ها انت كون جبتيني انا الاولى والله ما صافي. اخبار الخايبة سمعناها، طلقينا داك الزوينة نفرحوا شوية. جدي راسك غتصدم. ودابا قلتي غنفرح ماشي غنتصدم. لا زعما بكثرة الفرحة غتصدم. صبرنا جاية. سيدي تلاوط عليا بحال المخيط يتبع بوالبلا. تزيد واشنو؟ شوف عندك les gaz ولا لي ما فهمتيش. والترابل هادشي مشروق ما فهمت والو. صافي ما تفهمش، انا غنفهمك بالخشيبه. شرحي لي. انا حامله حامله انا مالك يا مكلخ والله الا ترى ما نعرفش المفاجآت يا فاطمة الزهراء. هي حامله من امتى؟ ويلا عرفتها. وشوفي هذا راسك راه حلاله، وهذا الشيء اللي قلت لي على منال انا غادي نطرق والديه مزيان. كوني هانيه فاطمة الزهراء. وشوفي من اليوم ما نبقاش نشوفك في الكوزينة. انت دايرة ليا هكا، انا قولي لي حامله من الاول. انت عارفه مروان عارف المفاجآت، تتشارك ليا كرش وتبع بوك البلا. حيدي ما يعرفش الرومانسية والحب والغرام والو. يا ربي يا ربي حصلهم جوج وصافطه بحالاتهم، بقى انا بوحدي ويكمل لي هاد الحمل على خير وبخير يا ربي. غنبقاو حنا ديما نتلاقاو هنايا بحال الفراخ فوق السطوحه. ايوا شنو غندير؟ راه كنبقى نتحدث معاك في الدار، فاطمة الزهراء ولات جارية معايا العشرة. امانه راه كنتوحشك، ما فهمتش انا هاد العلاقة اللي انا وياك فيها مرونة، حتى شي حاجة ما باينة فيها. حتى الامتى غنبقاو بحال هكا؟ بغيت شي حل انايا، بغينا شي كيفاش غنخرجوا من هاد الروينه. ما عرفتش طلع ليا شي دم، اش غنقول لك؟ لا اله الا الله. والله بقيت عارفه راسي من رجليا. وبقى هاي دابا لاله كيفاش غن مالك يا خالد؟ مايل عليك. كيفاش مالك؟ مروان اخويا نمشي نشوف. شاجي ريح باش نسالي هضر شي بعدا. نمشي نجيب انا ما عندك من غتمشي. اش كديري مع هذا؟ كان شنو؟ غير واحد. انا عرفتك كنتي مسخه، ها كتخونيني مع ولد خالتي. لا واش وصلت؟ اسكت خليني نكمل هضرتي. الله يرحم لك الوالدين، انت حسابي معاك هو الاخر. كيفاش هاد الهضرة هادي؟ واش كتسحابي راسك باغا تقلدي راسك معايا انا ولا باغا تقارن راسك بيا؟ انا راه كنبقى راجل. دابا من هادشي كامل اشنو باغا دير ليا انت اللي مظلوم؟ حتى انت لقيتك اخويا، حتى انا عقلتي شحال هادي. خليني ندوي. سمعيني نقول لك شحال هادي وخديتينا بزوج، وتا دابا جيتي ودرتي فاطمة الزهراء هي كلشي تعطيها، انا ما تعطينيش، دائما ضاربه لك الحساب. تانيين انا كون يسحب لي كون شفت النهار الاول في خالد وما نشوفش فك. وملي عرفت على المكشوف انا بنت الناس كنبقى راجل، وانا اللي درت غلطه انا تزوجت بها وصلحتها. انت اشنو غادي ديري دابا؟ حصلت كتخونيني مع ولد خالتي، وانت باش ترجع لها عقلها وتقول لها سيري بقاي مع راجلك ما عندك ما ديري بيا، غادي معاها في هذا الخط ديالها. اش من نوع ديال البشر؟ اقول لي حيت اللي درتيها نديرها، لا خانك الراجل انت خاصك تخونيه. راه هادشي هذا دخلتي مرا الا مشات شافت راجل اخر من غير راجلها كتبقى هادشي حرام عليها. اما انا درت غلطه بامكاني نتزوج بها ونصلح هادشي كامل. الله ياخذ فيك الحق. ما فهمتش كيفاش بغيتي تقارني راسك بيا انا. انا كما كان الحركة كنبقى راجل، غنقولها ونعاود نقولها، وانت ما عمرك تقرب لطريقي، وحسابي معاك هو الاخر. موسخ كيقلب على موسخه. وشوفي دابا كيفاش تفكي حريرتك، وانا والله ما غنسمح لك. المخزن بيناتنا. مروان انا نشرح لك صافي داكشي اللي كنا خايفين منه حنا طحنا فيه. عجبك الحال دابا بنت الناس؟ ها انا وليت خاسر ولد خالتي وغنتشوه. انا اللي تابعك سر بويا اكثر من هكا ياك. كنتمنى الفيلم يكون نال اعجابكم. العبرة ديال اليوم بزاف ديال السيدات اللي ولات عندنا هاد الظاهرة مؤخرا، ان اللي دارها الراجل نديروها حتى حنايا، الا خان الراجل حتى انا نخونو. لا سيداتي، الراجل كيبقى راجل والمراة كتبقى مراة، واخا حنا باغيين نديرو بزاف الحوايج ولكن لا، خاصنا دائما نرجعوا للاصل. ان شاء الله نتلاقاو في فيلم جديد، قصة جديدة وعبرة جديدة. ما تنسونيش من like، abonner او partage، وخليو لي شي commentaire غزيول في حالكم. شكرا.